سالي لي زامي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نصايب نكملوا غيكون اخر فيديو ديال ليكونومي مارشي فينانسيير. غيعطيكم كيلكو انفورماسيون اللي باقيين تحتاجوهم ديال ديلي د ريكوبيراسيون د كابيتال كيفاش غادي تحسبوه، و نخدمو حتى واحد ليكزيرسيس كيفاش نشوفو واش اون دوا اكسبتي لو بروجي او لا، ونخدمو واحد الكيو سي ام. نبداو على بركه الله. هنايا كما سبق لي هادو ديجا خدمناهم، بقى لينا هاد ديلي د ريكوبيراسيون. هادي قال لينا صايبوا لي واحد ديلي د ريكوبيراسيون actualisé à 8% d'un investissement initial ديال 1000 KDH générant 350 KDH par an. وعطينا دي بروبوزيسيون 5 années 4 années 3 années 2 années. هنا بغا منا نحسبوا ديلي د ريكوبيراسيون د كابيتال. الا باقيين عاقلين ماشي الا باقيين عاقلين خاصكم تبقاو عاقل. فينانس دونتربريز كيفاش كنا كنحسبوا لي كريتير دانفستيسمون، ما بين هاد لي كريتير كنا حسبنا ديلي د ريكوبيراسيون د كابيتال. وريتكم لا ميثود كيفاش نصايبوا ديلي د ريكوبيراسيون د كابيتال. اللي ما عارفش لا ميثود غادي نخليها ليه هنايا، نخلي ليه ليا هنايا ديال الوقيته اللي صايبنا فيها ديلي د ريكوبيراسيون د كابيتال. ما كاينش حتى شي اختلاف ما بين الفينانس دونتربريز و ليكونومي دو مارشي فينانسيير في هاد القضيه ديال اننا نحسبوا ديلي د ريكوبيراسيون د كابيتال. يعني نفس الميثود اللي حسبنا بها ديلي د ريكوبيراسيون د كابيتال في الفينانس دونتربريز هي نيت اللي غادي نديرو هنايا، غنطبقوها بالحرف. غادي نبداو باش نحسبوا ديلي د ريكوبيراسيون د كابيتال فينانس دونتربريز. فين كنا كنمشيو الكومول دي فلو نيت اكطواليزي. تخيلوا معايا هنايا هذا هو الطابلو دي فلو نيت دي تريزوري، تخيلوا في دماغكم. كنا كنمشيو لاخر كولون اللي هو الكومول دي فلو نيت اكطواليزي، كنحسبوه كنساليو عاد ابري كنلقاو ديلي د ريكوبيراسيون د كابيتال من خلال هذا الكومول دي فلو نيت اكطواليزي. نفس الشيء هنايا، حتى هنا خاصنا نحسبوا الكومول دي فلو نيت اكطواليزي باش نقدو نحسبوا ديلي د ريكوبيراسيون د كابيتال. كيفاش غادي نحسبوه؟ هنا عطينا هنا الا قرينا التمرين ديالنا بغاونا نحسبوا واحد ديلي د ريكوبيراسيون ديال واحد الانفستيسمون اللي هو عندنا فيه الانفستيسمون انيشال 1000 كدي اش، و il génère واحد 350 كدي اش باغ ان. كل عام كيجينيري ليا واحد لي كاش فلو اللي كيساويو ليا 350 كدي اش. هادو هما لي كاش فلو ديالي. شحال كيجينيري ليا هاد الانفستيسمون كل عام؟ كيجينيري 350 كدي اش. دونك انا نمشي للطابلو ديالي، نحط هنا لي كاش فلو ديالي. ندير هنايا المده ديال 4 سنين ونحط 350 كدي اش، 350 الف. وصافي انا حطيت هنايا في الطابلو ديالي 350 الف المده ديال 4 سنين. هنايا حطيت لي كاش فلو. دابا نمشي نحسب لي كاش فلو اكطواليزي. كيفاش كنا في فينانس دونتربريز كنحسبوا لي كاش فلو اكطواليزي؟ كنا كنشدوا لي كاش فلو وكنضربوهم في واحد زائد ديك لو طو داكطواليزاسيون على بيسانس موان 1. عاوتاني هنايا كنديرو على بيسانس موان 2، هنا موان 3 موان 4. نفس الشيء غنديرو حتى هنايا.
غنشدو هاد لي كاش فلو لي فلونيت وغادي نردوهم دي فلونيت اكtualisé، يعني غادي نشدو هاد 350 ألف ونضربوها في واحد زائد لو طو على بيسانس موان زان. شنو هو لو طو عندي هنايا؟ actualisé à 8%، دونك لو طو d'actualisation هو 8%. صافي غنشد 350 ونكتبها لكم هنايا باش تعرفوا الجوستيفيكاسيون. 350 ألف نضربها في واحد زائد 8% على بيسانس موان زان. بيسانس موان زان وتعطيني الريزولطا ديالي. ابخي نمشي ناكtualiزي ديال العام الثاني، ندير عاوتاني 350 فوا 1 بلس 8%، مي هاد المرة ندير على بيسانس موان دو حيت انا راه دابا في الدوزيام اني وتعطيني لاكtualisation. دونك عاوتاني نكملو تخوازيام اني 350 ضربة في واحد زائد 8% على بيسانس موان 3 حيت لا تخوازيام اني، وهنا ندير موان 4 و ناكtualiزي كاع. انا دابا اكtualiزيت كاع هاد لي فلو ديالي بوندون 4 ابخي نمشي ندير الكومول ديال هاد لي فلونيت اكtualisé بحال فينونس دونتربريز. نحط عاوتاني هاد لاخر الكومول ديالي هنايا، نعاود نحطو، من بعد نزيد عليه هاد 300,688 يعطيني 624,142. نزيد عليها هاد المونطون هذا اللي هو 277,840 تعطيني الكومول ديال العام الثالث. نزيد عليها عاوتاني كاش فلو فلونيت اكtualisé ديال العام الرابع تعطيني الكومول ديال فلونيت اكtualisé، وبحال هكا غادي نكون حسبت لي كومول ديالي. ملي كملت الحساب ديال الكومول غنمشي دابا نلقى ديلي د ريكوبيراسيون د كابيتال ديال لانفيستيسمون انيسيال. شنو قلت لكم كنمشي ندير؟ كنشوف هذيك لانفيستيسمون، هادشي فينونس دونتربريز. قلت لكم كنمشي نشوف هذاك لانفيستيسمون انيسيال اللي درت في اول عام شحال هو. لقيتو هو هنايا عندي اصلا، عندي في ليكزارسيس عندي هو 1000 4 دي اش. دونك هاد 1000 4 دي اش هو لانفيستيسمون انيسيال ديالي. انا باغا شنو هو اصلا ديلي د ريكوبيراسيون؟ نعاود شنو هو ديلي د ريكوبيراسيون د كابيتال؟ هو كنبغي نعرف الوقيته اللي ريكوبيريت اللي رجعت دوك الفلوس اللي استثمرت في اول خطره، يعني الفلوس اللي حطيت في اول مره هي لانفيستيسمون انيسيال. دوك الفلوس ديال لانفيستيسمون انيسيال اللي استثمرت في اول خطره بغيت نعرف دابا الوقيته ديال وقتاش غنرجعهم، وقتاش غنرجع داك المبلغ اللي حطيت المره الاولى. هذا هو ديال الريكوبيراسيون د كابيتال. دونك انا اون فوا كنمشي لهاد الكولون ديال لي فلونيت اكtualisé كنشوف فين وصل فين العام اللي انا ريكوبيريت ديك لانفيستيسمون انيسيال ديال 1000 4 دي اش، وقتاش انا ريكوبيريتها وقتاش رجعتها. هنايا وصلت ل 901,983. قربت لانفيستيسمون انيسيال ديالي اللي هو هذا اللي عندي هنايا في التمرين، ها هو اللي ما بانش لي، راه هو هذا لانفيستيسمون انيسيال. هذا هو المبلغ اللي حطيت النهار الاول، هو اللي باغا نشوف انا وقتاش رجعته. غادي نلقى انني هنايا قربت ليه في العام الثالث، وغادي نكمل نريكوبيري كله في العام الرابع. دونك فين محصور ليا ديلي د ريكوبيراسيون د كابيتال؟ محصور في العام الثالث ومحصور في العام الرابع. هنايا فين عندي محصور ديلي د ريكوبيراسيون د كابيتال هنا 901,983 راه ما بقى لها والو نوصل ل 1000 4 دي اش. دونك هنايا فين محصور ليا ديلي د ريكوبيراسيون د كابيتال غادي نمشي نديرها العام الثالث، نحط فيه لو مونطون ديال الكومول كيما قلت لكم بحال فينونس دونتربريز. نحط هنا ديلي د ريكوبيراسيون د كابيتال اللي هو لانفيستيسمون انيسيال، وفي العام عاوتاني نحط العام الرابع كما قلت راه انه محصور ما بين العام الثالث والرابع. صافي تندير محصور ما بين العام الثالث ها هو العام الرابع. غنحط هاد الكومول دو فلونيت اكtualisé ها هما جبتهم حطيتهم هنايا،
دابا غادي نمشي نحسب كيما قلت لكم كناخذ ديلي د ريكوبيراسيون د كابيتال كنقسم منو هاد العام اللي محسوب فيه ناقص 3 ها هي ناقص 3 ونقسمها على 4 ناقص 3 ها هي وندير ايكال دي سي هنا شحال عندي هي 1000 كدي اش نحط 1000 نقسم منها 3 هنا شحال عندي هي 901,983 نحطها 4 هي مليون ومية وتسعود وخمسين ألف وميتين وتسعة وأربعين غادي نجي نحطها نقسم منها عاوتاني 901,983 ونلقى ديغسيا اللي هي صافي 4 ناقص 3 هي 1 دونك هاد 3 ندوزها لهاد الجهة تعطيني زائد 3 وهادي تخرج لي 0.38 دونك ديسا هي 3.38 دونك عندي 3 سنين وربع شهور و17 الجور راه هاد 4 موا و 17 جور راه كنت ديجا وريتكم فينانس كيفاش نحسبو نخرجوهم بلي موا و بلي جور لا داعي انني نعاودهم دابا انا عطيكم لي بروبوزيسيون واش 5 اني ولا 4 اني ولا 3 اني ولا 2 اني دونك نتوما غادي تختاروا 3 اني هي اللي صحيحه وبحال هكا غادي نكونوا جاوبنا على هاد لا كيسيون هادي وراه بحال هكا غادي زعما تصايبوها الا كانت عندكم شي اكزامان اخر كيطلب منكم ديري دي ريكوبيراسيون كابيتال راه يشفي انكم تحسبوا الكومول دي فلو نيت اكtualisé وتعرفوا دو زانفورماسيون اللي هو لانفيستيسمون انيشال ديالكم شحال كيكون عندكم ديجا في لي زانفورماسيون وتعرفوا شحال هما لي فلو نيت يعني شحال هذيك لانفيستيسمون يجينير شحال هذاك المونطون اللي كتجينيري ليا داك الانفيستيسمون ديالي بحال هكا راه هنا عاطيهم لينا حتى هو و لو طو داكtualisation بيان سور باش تحسبوا الكومول دي فلو نيت اكtualisé وديروا هاد الطابلو هذا تلقاو ديري ريكوبيراسيون كابيتال ديالكم ابري دابا نمشيو عطيتكم واحد الدوزيام اكزرسيس كاين يمكن في بوليكوبيا بروفيسور ويمكن كاين شي اكزام ما تخدموه معكم باش شي لا تحت ليكم تعرفوا كيفاش تجاوبوا عليه قالك ان انفستيسمون انيشيال qui rapportera des flux monétaires suivants دابا عندي واحد الانفستيسمون انيشيال ديال 220,000 لي فلو اللي فيه ديال بروميير اني دوزيام اني تروازيام اني هما عاطيهم لينا طو دو روندمون اكزيجي 6.5% وقالك واش غنأكسبتيو هاد البروجي ولا غادي نغوفوزيو باش نعرف انا واش هنايا راه متعلقه هادي راه بحال شي كيسيون ديال الفينانس دونتربريز شنو هو الكريتير باش نعرف ان داك البروجي ديالي واش رونطابل او لا واش نقدر ناكسبتيه ولا ما ناكسبتيش كندير كنحسب لي كريتير اول حاجه كنحسبها هي لافان هو اول كريتير كنحسبو باش نعرف واش هذاك البروجي غادي نقبلو ولا ما غاديش نقبلو دونك هنايا باش نحسب لافان القاعده ديال لافان نديرها لكم هنايا لافان شنو هي قلت لكم ايغال شنو الكومول دي فلو actualisé moins l'investissement initial moins I0 هذه هي لا ريلاسيون ديال لافان واش انا هنايا في هذا ليكزرسيس هذا اللي عطيتكم واش عاطينكم الكومول دي فلو نيت اكtualisé لا يلا حدو عطاك الانفستيسمون انيشال اللي هو هذا دونك نتا tu es obligé انك تحسب الكومول دي فلو actualisé باش تلقى لافان غادي تجي دير طابلو بحال هكا تحط فيه لي فلو نيت ودير هنا لي فلو نيت actualisé هنايا عندك هنايا 3 اني اني الاولى الثانيه والثالثه فعاطينك لي فلو دونك كتجي تحط 1 2 3 وهنا تحط لي فلو نيت 32,000 20,000 13,000 ها هما حطيتيهم هنايا تجي تحسب الفلو نيت اكtualisé راه كما العاده غتاخد 32,000 تضربها في 1 زائد لو طو
اللي هو 6.5% على بيسونس موان زان تعطيك 30,047. ابخي تاخد 20,000 وتضربها في 1 زائد 6.5% على بيسونس موان دو. عاوتاني هنايا 13,000 1 زائد 6.5% على بيسونس موان 3 وتعطيك الفلونات اكتواليزي. وابخي دير الكومول، دير 30,047 زائد 17,633 زائد 10,762 وتعطيك الكومول ديال هنايا نكتب لكم كومول وصافي. وبحال هكا غادي تهز هاد الكومول اللي لقيتيه هنايا وتنقص منو لانفيستيسمون انيسيال. هادشي اللي كتقول لك القاعده ديال لافان. ها هي لانفيستيسمون انيسيال ديالك وغادي يخرج لك واحد لو مونطون اللي هو نيجاتيف. دونك طونك لافان خرجت ليا نيجاتيف راه لو بروجي ني با رونطابل. دونك انا ما خاصنيش ناكسبتي داك البروجي. دونك لو بروجي يا ريجيتي باسكو لافان اي نيجاتيف. كون كانش بوزيتيف راه نقول لك ديك الساعات اون دوا اكسبتي لو بروجي حيتاش لافان بوزيتيف. صافي هادو هما هادشي اللي بقى زعما شي حاجه براتيك هادوك لي زيكزام اللي تقدروا تعطيكم زعما كاع لي زيكزارسيس لي براتيك تحسبوا فيهم وداكشي. راه دابا تريتيناهم ودرناهم كاملين. درنا ايتود دي زاكسيون، درنا في دو مارشي، درنا فالور فيتور وفالور اكtualisé. هضرنا حتى في هاد لا فيديو على داكشي ديال اللي متعلق شويه بفينانس دونتربريز دي سي ا واش نقبلوا بروجي ولا لا لافان. حتى الا تعطاك هادشي ها هو حنا خدمناه دابا. نمشيو دابا نخدمو واحد الكيو سي ام. قبل ما نمشيو الكيو سي ام بغيت كاين اللي غيسولني هنايا هاد التمرين ديال لي ريكوباسيون د لانفيستيسمون انيسيال. كاين اللي يسولني يقول لي علاش درتي بالضبط هنايا 4 سنين، علاش ما درتيش 5 سنين، ما درتيش 6 سنين. دونك هنايا ما دايرين لينا لا 4 سنين لا 5 سنين لا والو، ما دايرين ليا حتى شي اني هنايا. انا غادي نقول لكم باش زعما كيفاش نتوما تعرفوا حداش غادي تحبسوا ولا واش ديروا 4 سنين ولا 5 سنين ولا 3 سنين ولا شنو. انا غادي نجاوبكم هنايا. نتوما اول حاجه الا كان عندكم كي سي ام بحال هكا وعطيكم لي بروبوزيسيون وهنا فيها 5 اني وهنا 4 اني وهنا 3 اني و 2 اني مثلا بقاو تاخذوا على حسب هما شنو عاطينا. كون كان مثلا هنا اكبر مونطون ديال هاد لي زاني هذا خذوا ودير به الطابلو ديالك. مثلا هنا شنو عندي اكبر اني هي 5 اني، نمشي ندير حتى 5 اني، نمشي نزيد هنا كولون اخر وندير 5 سنين من غير الا ما بغيتش ندير بحال هاد القضيه هادي. الا ما كانش عندي كاع لي بروبوزيسيون، كان عندي غير اكزرسيس بحال هكا، ما كانش ما عطيش عليا سو فورم ديال كو سي ما عنديش لي بروبوزيسيون، كيفاش نعرف راسي حداش غادي نحبس في هذاك الطابلو ديالي؟ غنقول لكم. كتمشي كتبدا انت بحال اللي ماشي كتقدر، ولكن المهم كتبدا دي زاني، كدير مثلا 3 زاني ولا 4 اني ولا 5 اني، المهم انت وجهدك على حسب شنو بغيتي. كدير 4 سنين مثلا مينيموم، بقاو ديروا 4 سنين، ديروا 4 سنين وخدموا فيها الكومول دي فلونات، وخدموا فيها الكومول دي فلونات اكtualisé وكومول دي فلو حتى انا يخدموا فيها الفلونات لي فلونات وفلونات اكtualisé و يخدموا الكومول ديال لي فلونات اكtualisé. ملي كتخدموه كتجي كتسولوا راسكم واحد السؤال: شحال هو الانفيستيسمون انيسيال ديالي؟ الانفيستيسمون انيسيال هو 1000 دي اش. ها هو 1000 دي اش. مزيان، تترجعوا للطابلو، تتمشيو لداك الكومول ديال فلونات اكtualisé وكتشوفوا فين عندكم ديك 1000 دي اش، فين وصلتوا، واش وصلتوا لديك 1000 ولا باقي ما وصلتوش.
واش داك الكومول دو فلو نيت اكtualisé يعني هاد الكولون هادي وصلتو فيها ال1000 كدي اش ولا لا، يعني هاد الكومول ملي حسبتوه ولقيتوه كتجيو كتشوفوا كتفرجوا فيه وكتشوفوا كتقولوا واش وصلت لهاديك 1000 كدي اش ولا لا. كتجي هنا كتقول باقي ما وصلتش ل1000 كدي اش، دونك نزيد الكولون الثاني، نمشي الكولون زعما ندير العام الثاني. ملي نجي ندير العام الثاني نلقى يلا عندي هنايا 624، واش وصلت 100 كدي اش؟ لا باقي. نمشي عاوتاني العام الثالث وصلت 100 كدي اش؟ لا. نمشي العام الرابع نلقى راسي ديباسيت داك الانفستيسمون انيسيال ديالي، صافي غادي نحبس. ديك الساعات راه انا بامكاني نحسب ديك الساعات ديري دو ريكوباسيون دو كابيتال، يعني غادي نديرو هو محصور ما بين 3 اني وما بين 4 اني، حيت صافي وصلت انا لهاديك الانفستيسمون انيسيال. لا داعي انني نكمل ندير 5 سنين و6 سنين و7 سنين فهمتوني شنو بغيت نقول لكم. هادشي راه غير في لو كا ديال ليكونومي دو مارشي فينانسيير، اما في لو كا ديال فينانس دونتربريز راه هاديك بوحدها راه هاد لي زاني هادو اصلا كنديروهم على حساب لا دوغي دو بروجي اللي عاطينا هما في ليكزارسيس. مي هنايا في هاد لو كا ما مبينينش لينا شنو هي لا دوغي دو بروجي، ما عاطينش لينا شنو هي لا دوغي دو بروجي. دونك حنا اصلا تيهمنا ماشي لا دوغي دو بروجي، تيهمنا وقتاش انا غادي نرد ديك ديري دو ريكوباسيون، وقتاش غادي نرد دوك الفلوس ديالي، وقتاش نرد ديك الانفستيسمون انيسيال. تيهمني نعرف الوقيته شحال من عام انا ديت فيها ديك الانفستيسمون. دونك طونكو هو ما تيكونش عاطيكم هاد لا دوغي دو بروجي، نتوما المينيموم كليكم بقاو ديروا 4 وتديروا الكومول دي فلونيت اكtualisé وتحسبوه وتساليو. شوفوا سولوا راسكم شنو هو الانفستيسمون انيسيال ديالكم، تلقاو الانفستيسمون انيسيال اصلا كيكون دوني عندكم، ميمكنش ما يتعطاش ليكم، وكتمشيو تشوفوا هاد الكومول دي فلونيت اكtualisé فين الوقيته شحال من عام وصلتوا فيها، الى عام وصلتوا فيها لهاديك الانفستيسمون انيسيال ديالكم. بحال هنا لقيتو وصلتوا في 4 سنين عاد وصلتوا لهاديك الانفستيسمون انيسيال ديالكم وفتوه كاع. دونك صافي تحبس، لا داعي انك دير حتى 5 سنين ولا 6 سنين ولا 7 سنين. اصلا باش تحسبوا راه تشوف هذاك ديلي د ريكوباسيون فين محصور عندك هذيك الانفستيسمون انيسيال ديالك ديال 1000 كدي اش، فين محصوره ما بين 3 اني و 4 اني. هادشي اللي كيهمك، فين هذيك الانفستيسمون انيسيال محصوره ما بين الى عام وعام، هادشي اللي كتقلب. دونك ما كيهمكش داك الاعوام اللي من مورا ما لقيتي داك الانفستيسمون انيسيال. داكشي علاش انا صافي هنايا حبس حتى العام الرابع، ما زدتش شي عام واحد اخر، حيت صافي وصلت لداكشي اللي انا باغا، وصلت للانفستيسمون انيسيال، لقيت ما بين وقتاش هو محصور ما بين العام الثالث والرابع، لا داعي انني نكمل. كنتمنى تكونوا فهمتوا شنو بغيت نقول لكم. وصافي بحال هكا كما قلنا راه نكونوا جاوبنا على ليكزام، بقينا الديسيات ديالي وصافي. كما قلت لكم الا كانت عندكم الكيو سي ام، هنا في الكيو سي ام كتكون لي بروبوزيسيون، دونك تقدروا ديروا 5 سنين وتجيو هنا ديروا صافي تكملوا ديروا واحد القانون اخر تزيدوا 5 سنين وترجعوا للكومول دي فلونيت اكtualisé وتشوفوا فين محصوره هذيك الانفستيسمون انيسيال ديالكم اللي هي 1000 كدي اش، وتلقاوها ما بين العام الثالث والعام الرابع وتجيو تخدموها عادي. واخا تضيعوا الوقت شويه وانكم تخدموا ديك الكولون ديال 5 اني ماشي مشكل، سوا بغيتو تزيدوا زعما سوا ما بغيتوش سوقكم هذاك. مهم اللي نيسيسير انكم توصلوا لديك في هذا الكومول هذا، توصلوا لديك الانفستيسمون انيسيال باش تعرفوا العام اللي محصوره فيه هذيك الانفستيسمون انيسيال. هذا هو ليسونسيال. نجيو دابا نخدموا واحد الكيو سي ام هذا بحال هكا نكونوا سالينا في ليكونومي دو مارشي فينانسيير. هنا قالك première question هي le directeur financier ne crée pas de valeur, il répartit la richesse créée par l'entreprise entre les différents investisseurs. واش وي ولا نو؟ اول حاجه الميتي ديال ان فينانسي هو
أنه يكريي ليا لا فالور أجوتي. دونك هنايا لا ريبونس غتكون هي نو. بالنسبة لدوزيام كيسيون قالك spéculez-vous en achetant des obligations sans risque. Non. ملي كتشري شي اكسيون بلا ريسك ما كتغامرش بزاف. داكشي علاش لا ريبونس هنا غتكون هي نو. طونك مثلا الا حيت كيقولك بلوس دو ريسك بلوس دو رونطابيليتي، كثر ما انت قمرتي بزاف كثر ما غيكون جبتي فلوس بزاف. دونك هنايا تكون لا ريبونس هي نو. Troisième question. Pour choisir un investissement, les critères de la valeur actuelle nette est plus important que celui du taux de rentabilité interne. Oui. Pour choisir un investissement نقدروا نحددوه غير من les critères ديال la valeur. بلا ما نحسبوا كاع il est plus important كاع احسن من لو تري. حيتاش هنايا قالك pour choisir un investissement حيت الا كان عندي غير كيما شرحت لكم في نوض اونتربريز، الا كان عندي غير ان انفستيسمون واحد، عندي انفستيسمون واحد ان بروجي واحد، دونك نقدر نحدد ليه واش رونطابل ولا غير من لافال. مي الا كان عندي مثلا كون سولكم هنا قال لكم عندي بزاف ديال لي زانفيستيسمون، واش نقدروا نحددوا شنو هو لو ميور كريتير، واش لافال ولا لو تري؟ ديك الساعات يكون لو تري. مي هنايا طونك هو قال لكم غير عندي واحد لانفستيسمون واحد، شنو هو لو بلوز امبورطون، واش لافال ولا لو تري؟ هنا لافال بيان سور. دونك كتكون هي لا ريبونس وي. Quatrième question. La valeur de l'entreprise est-elle égale à la valeur des capitaux propres? Non. La valeur boursière, il est différent aux valeurs de capitaux. Donc la réponse est non. Cinquième question. Vous êtes un investisseur qui anticipe une baisse des taux. Vous allez donc acheter en priorité une obligation à taux fixe remboursée en 5 ans, une obligation perpétuelle à taux fixe, une obligation à taux fixe remboursable par tranche annuelle égale sur 5 ans. هنايا la réponse غادي تكون هي troisième choix, une obligation à taux fixe remboursable par tranche annuelle égale sur 5 ans. Sixième question. Les perspectives de croissance d'une entreprise qui distribue l'intégralité de ses bénéfices sont faibles. Méchi fort. Septième question. Une entreprise A ayant un PER, l'indice de charité, plus élevé que l'entreprise B. Cela signifie que l'entreprise A est plus chère que l'entreprise B. قالك هنا هاد PER خاصكم تعرفوا هو بعدا هو l'indice de charité اللي هو الريلاسيون ديالو ايغال كور على bénéfice par action. الا كان هاد l'indice ديال PER ديال هاد لونتربريز اكبر من لونتربريز بي، وهادشي هو اللي قال لي بلوز élevé que l'entreprise B، كيعني ليا ان ديك لونتربريز A plus cher que l'entreprise B. Donc هاد les propositions غتكون عندي troisième choix. L'entreprise A est plus chère que l'entreprise B. Donc, si les réserves sont nulles, le bénéfice par action est forcément supérieur au dividende. يعني إلا كان عندنا le réserve égale à 0 واش le bénéfice par action كبر من dividende. La réponse est non. علاش؟
الوقيته اللي كيكون فيها لو ريزيرف نول ريزيرف ايغال ا زيرو البينيفيس باغ اكسيون خاصو يكون ايغال او ديفيدوند ماشي سوبيريور او ديفيدوند. هنايا في كيسيون الأخرانية قالك une société verse son dividende annuel de 10% de 10 dirhams et son cours de bourse baisse de 100 dirhams à 90 dirhams, les actionnaires ne sont-ils appauvris ce jour-là? La réponse est non. نكملو الكسائل قالوا لينا هنايا pourquoi actualiser-t-on les cash flows futurs؟ علاش كنديروا لاكtualisation ديال هادوك لي فلو باش نحسبوا لافان باش نحسبوا لو روندمون يعني pour tenir compte du rendement exigé par les investisseurs. هذه هي لا ريبونس جوست. نمشيو بعد منها قالك un placement risqué rapporte plus à long terme qu'un placement moins risqué. واش وي او لا non؟ ان بلاسمون اللي هو ريسكي يعني انت دخلتي مثلا في شي بورص شي مشروع مثلا شي بروجي اللي هو بلو ريسكي قالك واش هو زعما اللي غيجيب لك ربح اكثر واش وي ولا نو؟ وي. علاش؟ حيتاش كل بلوس دو ريسك بلوس دو رونتابيليتي. Un placement risqué rapporte plus à long terme qu'un placement moins risqué. حيت إلا كان هذاك البروجي مربح راه يجيب لك زعما الربح أكثر مع الوقت. داكشي علاش تكون لا ريبونس هي oui. Lorsque l'on dit que les obligations d'État sont sans risque, de quel risque parle-t-on? Risque de faillite de l'émetteur. هادشي راه كنكون في ليكم إلا بغيتو ترجعوا تشوفوا. Quel est l'impact d'une diminution des taux de marché sur la valeur des obligations? L'impact de taux de marché sur la valeur des obligations. La valeur des obligations augmente. Est-il vrai que tous les choix de financement ont le même coût? Non, mais عندهمش نفس le coût. Est-il judicieux de faire un split quand le cours des actions est élevé? Oui. Le tri est le meilleur critère de rentabilité? Non. La trésorerie nette est égale à la trésorerie active plus trésorerie passive? Là. Trésorerie nette égale trésorerie active moins trésorerie passive. La réduction des capitaux propres provoque une augmentation du besoin fonds de roulement. Oui, كل ما هبط الكابيتال كل ما غيطلع ليا البزوان فond de roulement. La trésorerie est positive quand le fonds de roulement est supérieur au besoin fonds de roulement. Oui. La trésorerie peut être positive quand le fonds de roulement et le besoin fonds de roulement est négatif. Oui. بحال هكا غادي نكونوا جاوبنا على الكسائل ديالنا. نتمنى تكونوا فهمتوا وان شاء الله تخدموا هادشي هذا تخدموا هاد لي كود ديال ليتود دي زاكسيون وهادشي ديال لي فوي دو مارشي و فالور فيتور فالور اكطويل. خدموا دي زوطر اكزامان اللي فيهم ميم كا اغلبيه راه كيتعاودوا وصايبوا كاع لي كيسائل اللي عندكم حيت يقدر يحط لكم لي ميم كيسائل و او ريفوار ان شاء الله تيسي.